هنا دا يترصدون بالشجر اللي مال ببيوت العالم. محمد، هذا البيت عندهم تكي. ودا ياخذون وقنا عليه. تكي. والله هسه يطلعون يتعاركون ويانا، صدق. يلا مرتضى. شبيب صغار. يلا مرتضى، يلا رحمة. باع بس باع باع باع، شلون يقول. تدرون انه هاي الطلعة هسه يمكن ثالثة ما ادري رابعه، رجعنا البيت وطلعنا كله على مود يجون ياخذون شو اسمه من الشجر، تكي ومشمش وما اعرف شنو. بابا يابا، هاي المشمشة عبالك تفاحة. إيه. يا حبيبي. ها. صدق كذي طالعين على مود نشلع هذا فواكه من الشجر، فضحونا، دا يترصدون بالشجر اللي مال ببيوت العالم. محمد، هذا البيت عندهم تكي. ودا ياخذون وقنا عليه. تكي. والله هسه يطلعون يتعاركون ويانا، صدق. يلا مرتضى. شبيب صغار. يلا مرتضى، يلا رحمة. باع بس باع باع باع، شلون يقول نازلين يبشون. يا والقرآن فضحنا يا معودين. انا كنت على قطتك شنو؟ شوفوا بيت العالم باعوا. الناس طالعين. استغفر الله، هذا الوجه الاخر للمشاهير ال social media. محمد، هاي السوداء عجبتني. يلا. راح انزل لك انا. منصور، جيب لي وياك. هو جاي لك. يا بي، باع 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 باع. بانطونيا. هذا كله من هاي الشجرة. ما نقدر نسوي. بربكم باعوا ايديهم بس. من واحد يجيني يقول ما كنت قال العباس الحسين. لا لا، يقضيكم البيت. تكيتكم العباس الحسين ما هذا الحشيده حمراء. لا، نبي حساري ما كنت صار يقول لا والله ما نسوي. بابا.